مرحبا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين يا رب. اليوم راح اسوي وياكم دجاج بالصلصة الحمراء، وان شاء الله يعجبكم وسهل ومواده موجودة بكل مطبخ. راح اضيف الزيت واضيف كمية كبيرة من البصل، لازم بصل هواي. وهنا راح اضيف خاشوقة كاري وثوم مطحون. انا هنايا ما عندي ثوم عادي، بس مطحون، فراح اضيفه لحد ما ينحمس شوية. راح اجي واضيف طماطة واهرسها. واخليها على جهة. وبعد ما تنهرس عندي الطماطة راح اجي، شوفوا لي هنا البصل شلون ذاب، بس يذبل، ايضا راح اهرسه. هاي طريقة جديدة كلش طيبة بالبصل، بالعفو بالدجاج. هرسه لحد ما ينمرد كلش. وهنا كملت المعجون الطماطة، وعندي البصل اللي هرسته. طبعا انا شوي جاي اسوي تصوير سريع لان وراي عيادة، اروح لعيادة الاسنان، يعني اسناني كلش تأذيني كانت. هنا راح ارجع اضيف البصل بنفس الزيت اللي حمسته بيه، وشوية هم حمسه. أضيف الملح للبصل، نحمس. هنا عندي راح أضيف الطماطم اللي هرستها، أقلبها تقليبة خفيفة. وهنا راح أضيف معجون، فد خاشوقتين كلش كافي. أقلبها كلش زين. وهنا عندي أنا محضرة عندي صدر دجاج، إذا عندكم دجاجة كاملة عادي، أنا هنا ما عندي دجاجة كاملة، فالصدر منقعته بمي وخل وملح، وأغسله كلش زين، وأجي أخليه على هاي الصلصة. طبعا الصلصة إذا شفتوها ذخينة تضيفوا لها فد كوب ماي، نص كوب ويا الدجاجة، وإذا لا والله شوية خفيفة تعوفونها بدون ماي. هنا بعد ما كملت عندي، شوفوا ليات نوكل ويا تمن. وبعد ما خلصنا الغداء راح نتوجه على عيادة الأسنان. هنا عندي 3 حشوات، 2 من اليمنى وواحدة من اليسرى، تعرفون بعد الأذية مالتها. هنا زوجي قاعد ينتظرني، وبعد ما طلعنا قال لي راح أوديك المجمع كل شو كلاشي. وهنا فرحت ونسيت حتى وجع الأسنان. فالمهم تعالوا وياي. هذا المجمع هم بيه شغلات كلش حلوة، بس أنا ما أقتنع بسرعة إلا أدور محل، محلين، ثلاثة، يلا ما أخذ الشي سريع. هاي التحفيات. وهنا رحت على النزلات. شوية كنت ادور وحدة قماشة اصلي وخفيف وينغسل بسرعة. هنا اخذت لي كم عطر، هسه راح اشوفكم اياه. هاي كلش عجبتني للحمام، 3 قطع بيها. وبعد ما كملنا رحت للسوبر ماركت، طبعا هذا المفضل عندنا انا وزوجي، ودائما يسوي عروض بهواية اشياء. وهذا خبز الصاج اللي ما نستغنى عنه هم. والمكان اللي أحبه كلش هي البهارات، كل بهاراتهم أصلية بس شوية غالية. ورحنا على المعجنات، وهنا بعد ما كملت راح أشوفكم شنو أخذت. طبعا ما أخذت شغلات قوية لأن هم ورايا سوق. شوفوا ليش أخذت، عجبتني هذه الوردات كلش. هاي الوحدة ب7.5، أخذت 2. وهذا العطر خاصة هاي النوعية الأولى كلش طيبة، أنا بصراحة أول مرة أجربهن، دائما مبخرة عندي. وهذه الثانية كلش حلوة، شكلها طبيعي. راح أسوي لكم إن شاء الله فيديو بالأسبوع القادم، راح أبدل أثاث الغرفة كلها. وهاي مسوي عليهن عروض كلهن، دائما آخذ. طبعا بعد ما أخذت ذن الأشياء كلهن رحت لعيادة الأسنان، شوف إيش أخذ زوجي وأحكي عليه خطي وأحكي عليه يومين. مهم مع السلامة.